ايوا يا خوتي عليوه قال لك البارح في الفيديو كيكلاشي محمد، وكيكلاشي المهم محمد والاب ديالو والعائله، وحتى هذاك الاخ اللي جبد المشاكل، الاب ديال بوفرطوطو اللي جاب دين الصداع ونكروا كل شيء اخوتي، وقال لك حنا ما درناش وحنا كان عندنا الساروت وحنا ما فرعناش بالقفل. وبوفرطوطو اللي كيقول حنا قال لك ما كناش حاضرين، حنا غير جينا ولقينا الاب ديالي قال لك كيخرج اللوح وشدينا الكاميرا وشعلناها، على كاين شي واحد اللي غادي يسرق وغيثبت على راسو. خوتي هاد الناس هادو خطيرين، والله الا خطيرين، يعني كيعرفوا كيفاش يمثلوا، كيعرفوا كيفاش يضحكوا على المتابعين اللي متبعينهم، اللي متيقينهم، اللي العقل ديالهم مجمك ما تيفهموش. اما راه كلشي واضح، غير ديك الضحكه خوتي ديال عليوه اللي جالس كيضحك في الفيديو، عاجبو الحال ومرتاح، بحال اللي دابا يلاه ارتاح. ديك الخطه اللي كان كيخطط ليها شافها دابا نجحات. ما عرفتش انا الصراحه، كما قال اخوتي الاخ محمد، قال لك هذوك الناس انا بعدت عليهم بشحال وهما جايين تابعيني حتى لهنا باش يصوروا، باش يعني فعلا بصح نيت اخوتي هاد الخطط راه قلت لكم ديال عليوه، هو اللي باغي ينوض الفتنه، هو اللي ما باغيش يخلي الناس ترتاح. وواحد الحاجه اللي بغيت نقول ليه، انت راك صاحب قناه مليونيه، انت بحال المرايه، انت هي ديك المرآة ديال المغاربه، يعني خصك تبارطاجي شي حاجه اللي في المستوى، شي حاجه اللي كتمثل المغاربه. اما داكشي اللي كتبارطاجي راه ما كيمثلش وما كيشرفش المغاربه نهائيا. يا مشتت الاسر، انت شتتي واحد العائله، واش كيشرف المغاربه على هادشي اللي كتبارطاجي؟ العالم كيشوفوا العالم اشنو كيوقع في الاسر المغربيه. انت شتتي واحد العائله بولادها، ولد خوك اللي فعلا داكشي اللي قال محمد. شوفوا الناس اللي كيلوموه ما تلوموش، راه ما تلوموش اخوتي، راه الانسان صافي راه وصلت به العظم. الانسان خرج من دارو اللي خسر فيها رزقه وصلحها بذوقه، ما خلى ما دار فيها. دابا تابعينه في هاد السكنه هادي، ما مخليينش السيد اخوتي يرتاح. في نظركم نتوما كون كنتو بحال محمد، واش كيفاش غتكون ردة الفعل ديالكم؟ اكيد غتخرجوا غتعصبوا، غتكونوا كثار من محمد. ولكن محمد يعني راه قال لهم بعدوا مني، ماشي قال شي حاجه الناس اللي خارجه وكتزيد فيه، لا قال كلام خطيره. وعلى اللي فرع الباب ودخل وكي ما خلى ما دار. والبارح في الفيديوهات الكلام والهضره على داكشي ماشي خطير. هو السيد راه تعصب، ولا تعصب من حقه يتعصب، راه اي واحد غادي يتعصب على هادشي اللي كيدوز عليه، ماشي ساهل، ماشي ساهل اخوتي. السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كي دايرين مع الصحه؟ اموركم مزيان؟ نتمنىكم يا ربي تكونوا كاملين على خير وبخير. وانتم معايا في هذا الفيديو، ما تبخلوش عنا باللايكات والتعاليق ديالكم، وتفرجوا في الفيديو من الاول حتى الاخر فضلا وليس امرا. كما قلت لكم اخوتي، هذا الشيء هذا كيتخطط ليه، كيتخطط ليه. كاينين الناس اللي يقول لك لا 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 هادشي كيتخطط ليه ومدايرين المخطط ديالهم. شوفوا الضحكه ديال الملهوطه وعليوه البارح اخوتي في الفيديو، ومعاهم الاب ديال بوفرطوطو اللي تا هو قال لك خرج وكيكلاشي. غير قولوا لي دابا نتوما اللي كتكلاشيو واحد الاخ ديالكم، اش من صوره كتعطيو على المغاربه؟ اش من صوره كتعطيو علينا حنا، على العائلات واللي كنشوفوا كاينين خوت، كاينين الخوت اللي كيطيحوا على بعضياتهم وكيتقاتلوا على بعضياتهم. كمثال قناة محبوبة اللي دائما كنهضر عليها وكنقول راه هاد العائلة قليل في هاد الزمان اللي غادي تلقى الخوت باقي مجموعين. وحنا هذاك هو المحتوى، هذاك هو المحتوى اللي كيشرفنا وكيبارطاجيو معانا وكيشرف المغاربة وكيشوفوا العالم كيفاش الخوت كيتعاملوا مع بعضياتهم، كيفاش كتكون ديك اللمه ما بين العائله، كيفاش العيالات العريسات في دار وحده ومفاهمين، كيفاش الرجاله مهليين في عيالاتهم ما مكرفصينهمش. ولكن انت يا عليوه يا المحروقه، اللي كتعطيو واحد الصورة خايبة على الاسر المغربيه، حسبي الله ونعم الوكيل. يعني خارج البارح وكتكلاشي، شكون تتكلاشي وشو على من كتهضر؟ واش شي واحد براني؟ هذاك راه خوك، وراه قال واحد الكلام محمد اللي بزاف الناس ما عجبهمش. قال لك لا والعائله، راه فعلا راه اي واحد، شوفوا راه نكونوا واقعيين، راه اي واحد كيدير معاك شي مشكل من العائلة وقريب لك ويجرحك وما يخلي ما يدير فيك، شتي. وداك الشيء اللي دار في محمد راه بزاف بزاف اخوتي. اما اللي كاينين بعض الناس وبعض العائلات اللي كيدار فيهم غير شوية، غير كلمة لا جرحتيه صافي تيحطك سطل ولا تقرقب وتيقول انا ما عنديش العائله. وراه لا قالها محمد راه فعلا ما عندوش العائله. فينا هي هاد العائله؟ نتوما ملمومين بعضياتكم، وكل واحد شاد دارو، وكل واحد مستقر هو وولادو، وهو شتتوه. علاش؟ على العائلة كدير هكا في بعضياتهم، ما كيديروهاش، ما كيشتوش بعضياتهم، ما كيضربوش في بعضياتهم في الاعراض. اللي البارح عليوه تيقول لك انا ما نقدرش نهز يدي على مرت خاي. ايوا راه انت لما قدرتيش تهز يديك على مرت خاك، على مرت خاك ولا خايك والله العظيم اخوتي لا ما قدرتيش تهز يديك، انت راك خرجتي وضربتي في الاعراض ديال راضيه. علاش كتمثل وعلاش كتضحك؟ الناس عاقوا بك، اللي مازال ما عاقش بك غير هادوك اللي مازال مطمعهم ومازال كتصيفط ليهم العاقه، فهمتي؟ هادوك اللي شادهم وكتخلصهم، هادوك اللي شادهم وكتصيفط لهم في الخاص اشنو يقولوا واشنو يهضروا واشنو يضربوا، واش فهمتي ولا لا؟ يعني انت ضربتي في واحد الاعراض ديال واحد المراة اللي هي مرت ولد خوك، فهمتي؟ ضربتي في الاعراض ديالها بلا ما تخرج وتبين دابا انت راك مزيان وما كتضربش. انت الخطة ديالك راه خطه درتيها ونفذوها وجيشتي عليهم عاوتاني هادوك العائلة اللي كاينين تما وبفرطوطو كل ساعة. خوتي شوفوا راه من شحال هادي، راه في ديك الايامات اخوتي فاش ولا داك بوفرطوطو كيجي لدارهم راه دائما كيصور، لا كيصوروا لينا الدار، لا كيديروا لينا، لا قربوا لينا لهنا، لا داروا لينا لهنا. النقافات اللي كينقفوا ليهم حتى هما كيخرجوا كيهضروا. ايوا مشات من حدا المحروقه جات لهنا دارت هنا، يعني هادشي كامل كيردوها خوتي في الراديو محمد. يعني راه هما ما خايبين، ما يسواو ما يصلحوا، ولكن هما اللي كيسواو كيصلحوا. شوفوا الاسلوب باش كيهضروا البارح، شوفوا الام ديالو خوتي شنو كتقول البارح في الفيديو. قالت لك كيرفع صوتو عليا وكيهز يدو، وسيري اختي انتي بعدا على الاقل ما كنتيش تدخلي في المشكل، خلي بينه وبين خوه، انت عا واحد المراة دخلي سوق راسك. هادشي اللي كنعرف، يعني ملي تيكونوا الخوت عندهم شي مشكل دخلي بخيط ابيض ولا دخلي سوق راسك وسدي فمك وشوفي عينيك وسكتي، كاينلاش تزيدي العوافي. ولكن راه بصح راه النص ديال العيالات اللي كاينين هما تيزيدوا رجالاتهم، تيزيدوا بهم الهلاك، ماشي تيكحزوهم. كاينه اللي مصيفطه كاع راجلها للحبس، كاينه اللي تتقول راجلها راه وقع ليا وفعل ليا وترك ليا وتيصدقوا في مشاكل. هادشي اللي تنشوفو اخوتي، يعني العيالات زايدين في l'essence. والبارح شوفوا الضحك وهي وياها وتيضحكوا ليه من هذاك الضحك؟ نتوما دابا راه ما كتمثلوناش حنا مغاربة، ما كتعطيوش واحد الصورة زوينة، اكفي الصورة كتبارطاجيوها.